هذا الشخص اللي قبالكم هو دكتور جامعي، انحكم عليه بالمؤبد قبل 3 ايام. السبب انه هو اللزم بوضعيه ما حلوة ويا احدى الطالبات اللي عنده بالقسم، فحتى يخفي جريمته هاي وحادث الزنا اللي كان بيه، اضطر انه يتحرك بسيارته ويدعم الحارس الشاب اللي ما له اي ذنب وقتله. نجي المربط الفرس هنا. المربط هو انه الرجال حكم عليه بالمؤبد ونال جزاته. نجي على الاسباب، نحن لازم نشتغل بالاسباب. انتبهت لاغلب التعليقات بكل المنشورات الناشريها، لازم تسترون على البنت، البنت خلاص الله يستر عليها. زين، البنت كانت احد الاسباب اللي ادت للحادث. نحن مشكلة شعب كلش عاطفي، شعب ما يشتغل بالاسباب، نشتغل بالعاطفه. لهذا ابدا ما عرفنا ناسس بلد ولا حنأسس بلد، لان دائما ما نعرف الحق الحق ودائما نطبقه غلط مع الاسف.